سواء كنت جديد او قديم في الميوزك برودكشن، تعالى اقول لك على شويه تريكس اتحداك لو كنت تعرفها قبل الفيديو ده. التريك الاولى، انت ازاي تقدر تعمل تمهيد للتوزيع بتاعك بشكل زي كده بالظبط. الحركه دي عشان اعملها انا عامل ريفرس لاول جزء في المزيكا بالشكل ده، بحيث ان هو يديني الصوت ده، وبعد كده حاطط افكت تاني تحتيه بيعمل كده، وده صوت الريفرس. يلا بينا اوريكم عملت الحركه دي ازاي. اول حاجه هروح على الميكسر، هروح على مكان طالع عليه المزيكا كلها وادوس علامه الريكورد، بعد كده هدوس ار عشان يسجل، بعد كده ادوس بلاي. ده كده بيكون شكله بعد ما بسجله، فانا هدوس عليه دبل كليك، بعد كده ادوس ريفرس. ده كده من غير، وده كده بيه، وهضيف تحتيه الافكت ده بحيث ان هو يساعده اكتر، فصوت الاتنين مع بعض هيبقى عامل كده بالظبط. التريك دي بتتكلم عن ازاي ان انا اقدر اخلي اي سامبل ان هي تنزل في التيمبو بكل سهوله. اول حاجه اعملها ان انا هدوس هنا، بعد كده اختار فيت تو تيمبو، بعد كده اكتب تايب ام بي ام، هكتب البي ام اللي هو مكتوب على السامبل اوريدي، بس هي كده نزلت في التيمبو. يلا بينا نسمعها. والتريك التانية اللي انا اقدر اعمل بيها نفس الحركه دي، ان انا هدوس على السامبل دبل كليك، بعد كده اغير المود اخليه ان هو يكون ستريتش، وهي اقرب حاجه لان هي تكون 4 بارات، فانا هدوس هنا كليك يمين، بعد كده اختار 4 بارز، هي كده خلاص نزلت في الاماكن بتاعتها. وفي حاله لو هي اقرب للاثنين فبختار 2، وفي حاله ان هي تكون اقرب لبارين فانا بختار من هنا 2 بارز. وفي النهايه على حسب السامبل اللي معايا انا هستخدمها ازاي، بس في حاله لو السامبل ان هي طويله فاحسن حل ان هي تعمل معاها الحركه دي، انا هدوس هنا، بعد كده اختار فيت تو تيمبو، نفس الحركه الاولى بالظبط، بعد كده اكتب التيمبو بتاعها اللي هو 83، كده خلاص هي نزلت في المكان بتاعها. التراك دي بتتكلم عن لو انا عندي سامبل وعايز ان انا اخد الكيتس اللي فيها والعبها بشكل مختلف غير البيت اللي هو موجود فيه ده، فالحل بيكون ان انا هفضل بقى اقطع الموضوع بالشكل ده كده، وافضل اعمل كده بحيث ان انا اخد السامبلز دي والعبها بشكل تاني. بس في حل اسهل من كده بكتير، فاقوم جاي دايس هنا، بعد كده اختار شو، بعد كده اختار دول اوتو سكيلينج، هو اوتوماتيك بدأ ان هو يقطع عليا السامبل وقادر ان انا استخدمهم زي ما انا عايز كده، خلى لي الكيك لوحدها والهاي هاتس لوحدها والسنير لوحدها، فاقدر استخدمهم باي شكل انا عايز العبه بيهم. والطريقه دي برضو ممكن استخدمها في حاجه ان هي تكون مفيده بالنسبه لي، يعني مثلا ده رق وهو في مشكله دلوقتي ان هو مش فيت قوي مع التيمبو، يعني في حاجات مرحله شويه، فانا بدل ما اروح على كل نوته وابتدي ان انا اقطعها كده وابتدي ان انا اشدها وهكذا يعني، فاسهل طريقه ان انا اعمل الحركه دي نفس الحركه بالظبط برضو، هو كده خلاص اوتوماتيك قطع عليا كل السامبلز، فاقدر ان انا اشدهم في الاماكن بتاعه التيمبو بتاعتهم المظبوطه بحيث يبقوا مظبوطين اكتر مع التيمبو. وده كده قبل الموضوع، وده كده شكلهم بعد. وفي النهايه اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش السبسكرايب واللايك وشير مع حد من اصحابك يكون مهتم بنفس الموضوع، وشكرا اللي كمل الفيديو لحد هنا، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.